السلام عليكم. الناس اللي ماتوا في هذا الزلزال ديال الحوز، طلبوا الله سبحانه وتعالى يجعلهم من أهل الجنة ويكتبهم الله من الشهداء، وأن يتغمدهم برحمته سبحانه وتعالى. هذا الدوار هذا اللي كتشوفوه في الصورة هو إيمين تلا، اللي هو اللي هليكوبتر خصهم يوصلوا يلوحوا لهم الأغطية ويلوحوا لهم الأفرشة ويلوحوا لهم الماء، الماكلة والوسائل باش يخدموا، حتى إلا ما قدروش يوصلوا لهم، لأن المعاناة ديالهم هو أنهم الطريق مقطوعة ومردومة، المساعدات كاينين لتحت ولكن هما في الجبل، خاص الهليكوبتر يخدموا ويلوحوا لهم الأغطية والوسائل ديال العمل والماكلة والخيام، يلوحوا لهم الخيام بهليكوبترات. هذه هي التصريحات اللي كانت كيركزوا عليها الناس في هاد الدوار هذا وفي هاد الصور هادو اللي سمعتهم مباشرة كيهضروا من واحد السيد هو اللي كيستوجبهم مسكين. فالله نتمنى من الله السلطات توصل لهاد الناس هادو اللي في قمم الجبال واللي بعادين وما قدروش لا السيارات ولا وسائل النقل توصل لهم. فخاص ضروري الهليكوبترات يخدموا ويلوحوا الأغطية ويلوحوا الأفرشة ويلوحوا الوسائل ديال العمل والماء والخيام. بالضبط تيركزوا الناس على الخيام فين يباتوا. هادشي اللي كاين، والله الله سبحانه وتعالى يكون معاهم مساكن ويجعلهم من الشهداء. إنا لله وإنا إليه راجعون. أو ما نساوش دوار الرغارغة، تكديرت، تلاتن يعقوب، إيجوكاك، هادو كاملين الناس ديالهم تيقولك خاصنا المساعدات والماكلة. خاص هادشي، السلطات خاصها تلوح الماكلة حتى إلا ما وصلتش بالوسائل النقل، بالهليكوبتر خصهم يخدموا. شو مساكن دابا هادو كاملين، هادو كيقولك خاصنا ما لقينا ما ناكلو. دوار أمزميز حتى هو، أسكا، بزاف ديال الدواور بلا عدد. هاد الراجل دابا هذا تيقول لك احنا ما كاين ما ناكلو. هاد الراجل هذا مسكين الدوار ديالو خسر 1500 درهم، عطاها للخطاف باش وصل له، داكشي اللي جمع عطاها للخطاف 1500 درهم باش وصل للدوار ديالو. مشاكل وصافي. الله طلبوا الله سبحانه وتعالى يوقف معاهم. وإنا لله وإنا إليه راجعون. والله سبحانه وتعالى تيقول: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.